بنيجي ناخد قرار في حياتنا بيكون في أكتر من حاجة بتقف قدامنا وبتعرقلنا وبتخلينا نتردد في اتخاذ القرار. الحاجة الأولانية هي الخوف من الفشل، والخوف من الفشل ده خوف طبيعي جدا لازم يحصل لكل البني آدمين لما بياخدوا أي قرار مصيري ومهم في حياتهم، لأنه بيطلع من منطقة الراحة من الكومفورت زون بتاعته لمنطقة تانية فيها هو مش قادر يعرف هيحصل فيها ايه، فبيبقى خايف انه يفشل. اللي بيتعلم انه يسوق عربية بيبقى خايف انه يطلع بيها في الشارع احسن يفشل، احسن يعمل حادثة. اللي بيتعلم لغة جديدة بيبقى خايف يتكلم بيها احسن يفشل. فالخوف من الفشل ده خوف طبيعي جدا، مش لازم نخليه يسيطر علينا ولا يرجعنا لورا. تاني حاجة ممكن تكون بتقف قدامنا هي الخوف من انطباعات وآراء الناس. انا خايف اني اعمل الخطوة دي احسن الناس هتقول عليا ايه، او لو انا دخلت الكلية الفلانية دي وانا جايبة المجموع العالي ده الناس ممكن تفتكر ان انا مش شاطرة، ان انا مش ذكية. الخوف من الناس او من كلام الناس وانطباعات الناس عمره ما هيخليك تتقدم لقدام، عمر الناس ما هترضى عنك ولا هيعجبهم تصرفات. فبلاش تخلي الناس او الخوف من الناس يرجعوك لورا ويخلوك تعمل تصرفات ممكن تكون انت مش راضي عنها، او تاخد قرارات انت مش راضي عنها لمجرد ان انت خايف تخرج بره انطباعات الناس والقبول بتاعنا. تالت حاجة ممكن تقف قدامنا لما نيجي ناخد قرارات صعبة او لما نيجي ناخد قرارات مصيرية اللي هي الخوف من الريسك، انه انا حاسس انه القرار ده ممكن ما يكونش احسن قرار، وانه ممكن يكون فيه ريسك، احتمال يكون فيه مغامرة، ممكن يكون في نوع من تشالنج او الحاجه اللي انا هقابلها. صدقني كل قرار بناخده في حياتنا وكل ستيتس بناخدها في حياتنا فيها ريسك. حتى ان انت لو قررت انك ما تاخدش القرار الفلاني، وفرضا انت متقدم لشغلانه زي ما قلنا وانت دلوقتي بتفكر ان انا لو خدت الشغلانه دي ممكن يطلع مديري هناك غلس وممكن يضايقني وممكن ما ننجحش في الجو اللي هناك ده بيقولوا عليه انه جو صعب، ففقدت شغلتي وفي نفس الوقت ما ارتحتش هناك، في ريسك كبير. او اني جاي لي فرصه سفر في مكان فلاني فانا خايف اسيب اللي انا فيه واروح على المكان الفلاني. صدقني انه حتى لو انت رفضت الفرصه دي وقررت انك ما تاخدش الفرصه دي علشان خاطر خايف من الريسك، فبرضو الوضع اللي انت فيه دلوقتي فيه ريسك ان انت مش هتتقدم لقدام ولا مرتبك هيزيد ولا هتتعلم حاجه جديده. فبلاش نفكر انه في حاجه اسمها بيرفكت ديسيشن او قرار مثالي خالي من الشوائب وخالي من المخاطر. كل قرار وكل حاجه بنعيشها فيها خطر، فيها احتمالات كتيرة. احتمال واحنا دلوقتي بنتكلم مع بعض على شغلانة انت متقدم لها انه ممكن يمشوك ويعملوا لك لاي اوف او كورونا تيجي فيقعدوك من الشغل. فالريسك مصاحب لينا في حياتنا دايما، فبلاش نخاف منه ونعمل اللي احساسنا بيقول لنا عليه. نقطة مهمة كمان هي نقطة الاحساس، انه لازم الواحد يتبع احساسه ويتبع حلمه، لانه الناس واللي حوالينا كلهم مش هيبقوا شايفين الحلم او الاحساس ده زي ما انت شايفه وحاسه، والناس هتحترمك لما هتحقق حلمك وهتحقق احساسك، لانه عادة الاحساس بيطلع صح. فما تخافش لما تيجي تاخد اي قرار جديد، الدنيا مليانة بالاوبشنز، مليانة بالفرص حوالينا. لو فضلنا مقوقعين نفسنا في اللي احنا متعودين عليه مش هنتعلم حاجة جديدة ومش هنطلع البيست فيرجن اوف اور سيلفز زي ما بيقولوا كده ابدا. هنفضل دايما في محلك سر، مش هيجرى حاجة يا سيدي لو انت خدت قرار وطلع غلط حتى لو كان قرار كبير. ما احنا ما بنتعلمش كويس الدروس الكبيرة غير من القرارات الغلط او من الحاجات الغلط اللي بناخدها. No pain no gain. شكرا.